الخير عليكم، أهلا وسهلا بكم أيها الأعزاء الكرام. راني جيت نواصل في المشوار هذا تاع الفيديوهات. اختي دوك دراري بزاف معاك على بالك، وحنايا كبار. الله الله، تخلي الخير هذا كاع انت، الله الله ما شاء الله، خلوا الخير هذا كاع، وين حنروح حنا؟ تعوم في شواطئ رملي، لازم شواطئ صخريه، لازم تروح تعوم في les rochers. لازم ولا بد تسمي بيها، ما كاش نقولوا. هاو سمير، شوفي تشوفي سمير منور، الله يبارك مليه، نصروا جماعة توانا، وين تروح؟ هنا كاع قدر، هنا كاع نقدروا حنا كاع كيما انا وكبير فيما كبير ربي سبحانه، سمعتيني؟ راكي على بالك سمير عمر مع الاخر روح كبير، ما خصنا والو. عجبتك هذه سمير؟ الحمد لله. ما هو أكثر شيء يحبه الرجل في الامرأة؟ شو أكثر شيء تحبه بالبنت؟ ما أحب الطيز الكبير. نقلت هيئة البث الإسرائيلية على موقع إكس أن أو على موقع إكس. مشى. هي ما كانش سميتك رضا، كان سميتك بوجمعه. واخا عطيني عافاك رضا، شنو هي المواقف ولا اللحظات اللي وقعت ليك اللي فعلا حسيتي بلي هذه السمية ما عندك حتى علاقة بها وانت ما باغيهاش وما حاملهاش؟ عرفتي شكون هي؟ ما مريح مع الدراري، تضحكوا واش تلعبوا شوية، شي بنادم بوجمعه. واحد الايام اش كانوا شي عيطوا ليا le père de vendredi. جماعة روحوا نوريكم اليوم وين جينا نتقهونا والزوبير. سربيت له باش يشرب الحليب وما هوش حاب يشرب، ما فهمتش علاش. رحت نسقسوه، زبير مالك ما تشربش الحليب؟ راني مطنن، اي اي ديروا معايا، عطونا النيكو اي. انا لا جاي اقول لك انت اسمع، علشان انا صبري قالي. شد روحك مليح. فتحي يا فتحي، احفر الحفرة يا فتحي، ارتاحوا شوي ارتاحوا شوي يا فتحي. مثلا انا ندخل 20 ولا 40 مليون في الشهر. قالوا له الحمد لله. نفخ وين؟ ثم زوج انواع نفخ، وين؟ ثم في الفتق حدا المعلم. Ha. Kjo është Edi Verko, unë e dua shumë, unë jam Fabioli dhe kjo gocë tani do lidhet e ime. معك فلوس هتحضن وتبوس، لو ما معكش فلوس. وفنيق ورقد. حردة. وماذا بكم les abonnés، abonnés abonnés، و malgré tout jamais tout، تهلاو بزاف في روحكم والسلام عليكم.